امبارح صار في محاولة سرقة محل صيرفة بالحمراء. هلا ما كتير استوعبت التفاصيل لأنه أنا عم بحضر ريبورتاج ما قادر ركز كنت. كان علي بطبيعة الحال الصراف شوقي فيه صيدلية ويوجد فيه طبيعة الحال الصراف، ويبدو أن الشارع يعج بطبيعة الحال بالمرة. المستشفى حاولنا بطبيعة الحال أن نتحدث إلى بعض. بطبيعة الحال حضرت عناصر قوى الأمن، تواصلنا بطبيعة الحال مع القوى الأمنية أن يدافع عن نفسه بطبيعة الحال. هذه هي أريد أن أشير بطبيعة الحال كما ذكرت أن السرقات، وبطبيعة الحال ما فهمنا شيء لأنه قاعدين عم نعد كم بطبيعة الحال عم يقطع بالريبورتاج، ومش طبيعي الحال إنه يكون في هالقد طبيعة الحال بقلب ريبورتاج.